نشوف هنا مع بعضينا what is the most suitable therapy to abort migraine attacks. هو طبعا الميجرين ده حاجة relatively common بتتشاف كتير قوي، ولازم دائما في الطب بنبدأ بالأبسط وبعد كده ندخل على الحاجات الأعقد. فأنا هو حاطط لي هنا الباراسيتامول والبروبرانولول، ده بيتا بلوكرز تستخدم في البريفنشن اوف ذا اتاكس، مش تو ابورت الاتاك. الاميتريبتيلين ترايسايكليك انتي ديبريسنت او انتي ديبريسنت دراج بيستخدم برضه تو بريفنت الاتاكس، مش تو ابورت الاتاك نفسها. البيسوبرولول ده بيتا بلوكر، والبيزوتيفان ده برضو احد الادويه المستخدمه في منع الاتاكس. فالدواء الوحيد في دول الحقيقه اللي هو له علاقه بالاكيوت اتاك هو الباراسيتامول. وعامة ان جنرال احنا بنبدا يوجوالي بحاجات بسيطه، سواء ساليسيليك اسيد، اسيتامينوفين، نون ستيرويد، الانتي انفلاماتري، وغالبا بنبدا بحاجه بسيطه زي الباراسيتامول at the first line treatment في علاج في الاتاكس. لو فشل هذا العلاج بنقلب على الليفل اللي بعده. فيبقى اذا هنا هو عامة هو مش مديني خيارات كتيرة للباقي، كلها حاجات prevention للريكارنس rather than to treat الأكيوت أتاك. فهنا الوحيد اللي هو كأنالجيسك بيستخدم في المرحلة الأولى باراسيتامول. إذا نجح ما نجحش بنقلب على أدوية أخرى. 25 years old female presents with history of recurrent abortions with microthrombi detected on placental pathology. The most relevant test is to identify the cause. يعني هو الحقيقة recurrent abortions في واحدة تكون سليمة قبل كده وفي مايكروثرومباي في البلاسينتا كباثولوجي، دي indicative لحاجة اسمها lupus anticoagulant، اللي هو بيبقى انتي فوسفوليبيد انتي بودي بينتراكت مع الفوسفوليبيدز في البلاد كواجيليشن في الاختبارات المعمليه، فبتبص تلاقيه مانع عمليه كواجيليشن، بيبرولونج كواجيليشن تايمز كانه انتي كواجلانت. ولكن على ارض الواقع هو داخل البودي بيشتغل بطريقه ثانيه، بيمسك في الفوسفوليبيدز بتاع الاندوثيليوم بتاع البلاد فيسلز in a noxious manner ويأثر فيها بطريقه بيستيموليت الكواجيوليشن كاسكيد، فيعمل ثرومبوزس وريكارنت ثرومباي، تعمل ثرومباي في البلاسينتا وريبيتد ابورشنز من ضمن مشاكله. فده اللوبس انتي كواجيلانت اللي هو برغم اسمه انتي كواجيلانت لكن بيعمل ثرومبوزس. فريبيتد ابورشنز دي دايما على طول تيجي في بالي اللوبس انتي كواجيلانت. طبعا لو لقيت مايكرو ثرومباي في البلاسينتا دي بتاكدها. طب يا ترى انا عرفت لوبس انتي كواجيلانت، ايه الاختبار الايديال له؟ شوفوا كل الحاجات اللي موجوده دي باستثناء اختبار واحد يعني بتبقى ديستربت في امراض كتيره، ما اقدرش اقول سبيسيفيك له، لكن السبيسيفيك له حاجه اسمها الدايليوت راسل فايبر فينم تايم. ده النوع من السموم بيتاخد الفينم بتاع الراسلي فايبر دي بتاكسلريت البلاد كلوتينج، بتشتغل من خلال فيها انزيمات معينه بتاكتيفيت هنا اهوت بالاحمر كده الفاكتور اكس، فاكتور 10 يعني المسؤول عن ان هو يحول البروثرومبين لثرومبين. فهو بيشتغل الراسل فينم بانه بيأكسلريت الاكتيفيتي بتاعه الامور دي، وده الواي اوف اكشن بتاعه ان هو في انزيمز بتاكتيفيت فاكتور 5 و10 which converts prothrombin to thrombin in the presence of phospholipid A وكالسيوم زي هنا. فبيمسك فيها وبيعمل لها اكتيفيشن اهو الراسل فينم دهوت. فاللي حاصل ده الطبيعي انه يسرع البروسيس ويخلي كواجيليشن فاكتور شورتر. لو انا عندي لوبس انتي كواجيلانت بيبقى ماسك في فوسفوليبيدز دي فبيمنع اللوب الفينم ده ان هو يعرف يشتغل، وبالتالي نضيفه ما يعملش نتيجه. فعشان كده ان يقول لك prolonged clotting time that does not correct despite mixing study suggests the presence of lupus anticoagulant. هو الشيء الطبيعي لو في وضع عادي وانا بضيف الراسل فينم دهوت ان هو لو في prolongation في الكواجيليشن تايمز يبقى شورتن، لانه بيأكسلريت البروسيس بسرعه فيبقى شورت. لكن لو في لوبس انتيكوالانت ماسك في الفوسفوليبيدز دي
ماسك فيها مخلي ده مش عارف يشتغل، يبقى اضافته ايه مش هتغير، ومش مش هتشورتن الايه البرولونجد كلوتنج تايم الموجود بسبب وجود اللوبس انتي كواجلانت اللي ماسك هنا في الفوسفوليبيدز. فده الدايليوت راسل فايبر فينم تايم ده هو التيست اللي بيتعمل to detect اللوبس انتي كواجلانت. هو نورمالي بيأكسلريت الكواجيليشن بروسيس هنا. failure to accelerate it او ان هو يخلي التايم شورتند، دي معناها ان في لوبس انتي كواجلانت موجود مانع الاكشن بتاعه. ف very specific تيست له اللي هو ايه dilute راسل فايبر فينم ايه تايم دهوت. عندي بعد كده يعني سؤال برضو لطيف هنا حاطينه اللي هو 24 years old woman gravida 2 para 1 في الاسبوع ال 24 جايه لبرينيتال فيزيت. She feels well. تمام. Her earlier pregnancy was uncomplicated. ده الفورث prenatal visit. She had an ultrasound scan 2 weeks ago that showed يعني life intrauterine pregnancy consistent with 22 week of gestation with no anomalies. يعني في شويه ايه هي المفروض في ال 24th المفروض ده كان يبقى 24 لكن في شويه ايه بطء شويه ايه في ال يعني شويه intrauterine growth retardation حصل. She had a normal pap smear 2 years ago. Vital signs كانت normal. Pelvic examination show uterus consistent in size with 24 weeks of gestation. يبقى اليوتراين size كان مظبوط. تمام. Her blood group and type is positive. B positive. Which of the following is most appropriate next step في المانجمنت؟ هو شوفوا هي المريضة دي معظم الحاجات الحقيقة فيها كانت سليمة وجاية في الفورث برينيتال فيزيت. على الفورث برينيتال فيزيت تيبيكالي بنحب نعمل ايه اورال جلوكوز تشالنج تيست عشان نديتكت احتمالية جيستيشنال ايه دايابيتس. ده تيست مهم جدا. العيانة بتصحى الصبح تقيس الجلوكوز وتاخد جلوكوز تشالنج كمية معينة وبعد كده بيتقاس تاني ويتعمل كيرفات ويتشاف هل هي بري دايابيتك هل هي دايابيتك هل في جيستيشنال دايابيتس الى اخره. فبيتعمل تيبيكالي في الوقت ده من 24th ل 28 ويكس وهي جايه على 24th فده التايم بتاع ان احنا نعمل لها ايه جلوكوز ايه تشالنج تيست. يعني هي الحقيقه برغم القصه طويله وعريضه لكن هي ما فيش حاجه يعني significantly abnormal تخليني اعمل حاجه من الحاجات الثانيه. هو على الاسبوع ال 24 ده التايم التقليدي لايه جلوكوز تشالنج تيست. وزي ما شايفين هنا في حاجات تانية هو حاططها في الاجابات زي البي اي بي بي الباب اي the pregnancy associated plasma protein type A is used to screen الداون سيندروم. ملوش دخل ايه بالديابيتس. هنا اهوت انا عاوز ايه اعمل اختبار ومش كل ست بيتعمل فيها كروتين. الجروب بي ستريبتوكوكال جي بي اس برضه هو حاطه the pregnant women are screened now for GPS اللي هو جروب بي ستريبتوكوكاي as part of routine prenatal care لانها بقت common قوي. It's now done between 36 to 38 weeks of pregnancy مش ال 24. فهو هنا لما حاطط لي في الاختبار ال بي اي بي بي اي تايب اي ده يعني قلنا يعني بتاع الداون سندروم هنا اهوت. الاختبار الثاني اللي هو سواب للجي بي اس ده بيتعمل في ال 36 ويكس مش ال 24. على ال 24 اسبوع ده الايديال ان احنا نبدا ايه نديتكت ونعمل تيستنج باورال جلوكوز تشالنج تيست عشان نشوف احتماليه ايه جيستيشنال دايابيتس او كده. البريجنانسي اسوشيتد بلازما بروتين ايه ده بنخليه للحالات اللي محتاجه شاكك في يعني داون سيندروم لو عاوز اكتشفه او جروب بي بيتا ستريبتوكوكال تيست ده الجي بي اس ده بيتعمل على ال 36 من مش الاسبوع ال 24 زي ما الست دي ايه جايه. عندي هنا جيرل عندها 8 سنين جايه بلو جريد فيفر اند ديفيوز ماكيلوبابيلار راش. ده كومون جدا فيفر ومعاها ايه ماكيلوبابيلار راش. On examination her physician noted
mild tenderness and swelling of her cervical occipital lymph nodes. وبحط شرط هنا تحت occipital لان لما يبقى فيه فيفر وماكيلوبابرال راش وكلمه occipital lymph nodes تساوي عندي دايما كده German measles until proven otherwise. يعني 3 days after the onset of the illness بدأت الليمف نودز والراش بدأ يعني حسينا الليمف نودز بعدها بدأ الراش يختفي. what is the most likely diagnosis؟ الفيفر اللي تيجي براش كده ومعاه اوكسيبيتال ليمف نودز وبعد 3 ايام يبدأ الراش يديكلاين، مش يظهر، يديكلاين. خدوا بالكم في فرق بينها وبين امراض اخرى في البيدياتريكس تلاقي الراش بيزيد، لا ده هنا بيقل والليمف نود ظهرت اوكسيبيتال. دي تيبيكال جيرمان ميزلز، اللي معاه اوكسيبيتال ليمف نودز هي الجيرمان ميزلز. دي شكلها هنا اهوت اهي ودي الماكيلوبابرال راش اهو صوره مكبره اهو، والاوكسيبيتال ليمف نودز فيفر فولود باي راش اوكسيبيتال ليمف نودز، وعلى اليوم الثالث الراش بدا يقل. دي تيبيكال بتاعت الجيرمان ميزلز. عندي هنا كيس برضو جميلة في الأسئلة اللي مختارينها في الإملي examination. Child 8 years has shocked يعني بالسي هي in a food in front of you. يعني شرقة كبيرة جدا، ومعذرة على بعض الأخطاء موجودة، ما يعني دي حاجة في الأسئلة اللي أنا بعلق عليها، يعني مش أنا اللي عامل الأسئلة دي. المفروض هنا بالسي فود يعني حصل لها شرقه كبيره جدا جدا جدا. طفل عندها 8 سنين شرقت قطعه اكل فجاه. البنت دي فجاه كانت كاف، مش قادره تكح، ودي حاجه فاندامنتال في الموضوع. but he is هي تشايلد ممكن بوي معلش he is conscious what will you do. يعني هو conscious يعني ومش قادر يكح. هو لو unconscious يعني في لا وعي يبقى لازم CPR على طول، لكن طالما فايق ولكن المشكله انه مش قادر يكح. لو قادر يكح encourage الكافينج. اوكي this is step 1. لو هو ما هوش قادر يكح يبقى الحل الامثل في اللحظه دي هايمليك مانوفر اللي هي معروفه الضغطه دي inward و upward مع push ممكن تساعد قطعه الفود دي انها تطلع. فهي كقاعدة عامة ان هو هذا الطفل في الحالة دي لو كان بقادر يكح يعني كان كف نبقى ننكرج الكافينج، دي الإجابة. لو كانوت كف وفايق نعمل له هايمليك مانوفر اللي لسه شايفينها. لو مش قادر يكح هو في كوما كمان او يعني unconscious يبقى لازم نعمل CPR في اللحظة دي. عيان unconscious ده ملهاش حل indication للCPR. فهو هذه الحالة كانت حالة محتاجة هايمليك مانوفر اللي شفنا صورتها بالمنظر ده، بول كده انورد وابورد مع البوش قطعة الفود دي ممكن تطلع وينقذ هذا العيان. نشوف السؤال اللي بعد كده بإذن الله.